الكثير يعانون من الشخير ويحاولون يفهمون المشكلة ويبحثون عن حل. تعالوا نفهم مع بعض ونشوف اللي قاعد يصير وكيف يمكن علاجه. أثناء النوم قد ترتخي بعض العضلات في الجهاز التنفسي العلوي عند المصابين بالشخير أكثر من اللازم، وخلال مرور الهواء أثناء التنفس قد يحدث اضطراب يصدر صوت الشخير. الشخير عرض شائع الحدوث، وبشكل عام يعتبر أكثر انتشارا عند الذكور والأشخاص المصابين بزيادة الوزن. الشخير في بعض الليالي مع عدم وجود أي أمراض أو أعراض أخرى يسمى بالشخير الأولي أو الشخير البسيط، وفي هذه الحالة يكون الشخير عرض غير خطير. بعض العوامل قد تسبب الشخير أو تزيد من شدته، ومنها السمنة أو زيادة الوزن، انسداد الأنف، تضخم اللوز أو اللحمية، تعاطي الكحول أو الأدوية المنومة، طبيعة التكوين الخلقي لمجرى الهواء، الحمل، السهر أو الحرمان من النوم، أو التدخين. ينصح باستشارة الطبيب عند وجود أعراض أخرى مصاحبة للشخير، مثل فرط النعاس أثناء النهار، توقف التنفس أو اللهاث أو الاختناق أثناء النوم، أو عند وجود أمراض أخرى مثل ارتفاع ضغط الدم أو أمراض القلب أو السكري. قد تكون العلاجات المتحفظة مفيدة لعلاج الشخير البسيط، ومنها إنقاص الوزن لمن لديهم زيادة في الوزن، عدم تعاطي الكحول أو الحبوب المنومة، النوم على الجنب بدل من الاستلقاء على الظهر، التوقف عن التدخين. كما يوجد طرق علاجية أخرى يمكن تقديمها من خلال أخصائي طب النوم إذا استدعت الحاجة. ودمتم في حفظ الله ورعايته.